انت صدق تحجين مريم؟ الله عليك انطيتي فلوس؟ ليش بابا هذا راح يسويك مصرف؟ صدق كذي؟ اي شو اسوي؟ قال لي راح انشر صورك على الفيسبوك، واذا شافوها اهلي خاصة ابويا راح يذبحني عن قبله. زين هذا الزبالة هو منين جاب صورك؟ ها؟ انت شي دازه صور احد؟ منا منا. انت ايش تدري بي يا عبودي؟ هاي اخلاقي تربيتي ادز صور لاحد، ما ادري منين جاب صوري هذا. لا حشاشه معوده، بس قصدي فكري زين منا منا هذا شلون حصل صورك؟ والله ما اعرف منين جابها، ايش قد ما فكرت، بس ها تذكرت شغله. اي شنو شو تذكرتي؟ تذكرت من اشتريت تليفوني وديته لهذا ابو التليفونات براس الفرع شوقي على مود ينزل لي iCloud، يعني هو الوحيد اللي اني شاكه بيه حاليا. بربك مريم، يعني انت صدق تحجين؟ ايش قد انا منبهك من هاي الامور؟ وربك تروحين تعطين تليفونك لواحد غريب ما تعرفيه؟ ما ادري فد شي وصار بعد شو اسوي؟ يلا على العموم انطيني بس كم يوم، انا راح احلك الموضوع ان شاء الله. ها صدق راح تقدر تساعدني شلون؟ انت مالك علاقة، بس خلي اتاكد بالاول هو هذا الناقص شوقي لو لا، عود انا اتصرف. بس مثل ما قلت لك خافي خابرك، بعد مو تحولي له فلوس. يعني توصل بيك النذالة تساوم البنية على نفسها، تساوم على شرفها، لك والله ما عندك شرف. والله العظيم يا شوقي اذا طلعت انت لشوف شو اسوي بيك. يعني مثل ما قلت لك روحي لهذا شوقي ابو الموبايلات، قولي له انا مشتري ايفون جديد وما اعرف كل شيء، سوي روحك مطفيه للاخير. انا خليت لك صور مسويها بال Photoshop، okay؟ على مود نشوف يبوقهن لو لا. قولي له اريد تسوي لي iCloud وتنزل لي برامج وهاي، تمام؟ خلينا نشوف شو يصير، اريد اتاكد هو هذا النذل لو لا. اي okay افتهمت. اخ اخ تاكدت هذا النذل الزبالة طير والله من يوم الاول هذا ما مرتاح الوجه، انا اعلمه انا اعلمك. لك جسومي هذا شوق الزبالة يساوم مريومه على شرفها، ماخذ صوره يهددها، تقبلها؟ عبودي انت متاكد هذا شوق هيك مسوي؟ انت منين لك دليل معود؟ الناقص لقفته بالجرم المشهود، يبوك صور البنات من تليفونهن ويساومهن عليهن، يساومهن على شرفهن الناقص. اي ما يخالف عبودي ما طول هيك، مشينا نروح للشرطة للامن الوطني. يا معود ذولا فاهين وانا قلبي مورم على مريومه، وخر عني عبودي بس استهدي بالرحمن، يا معود مو شكل تنحل الامور، وخر عني جسومي. عبودي يا معود عبودي بس اوقف خل احكي وياك، عبودي بس خل اتفاهم وياك، هذا راح يسوي لنا طلابه، لا حول ولا قوة الا بالله. حيوان تبتز بنات العالم؟ ها زبالة تساوي من على شرفين؟ داك اكلت خرا عفو كاكا كافي مروتك كل شيء، لا تضربني كافي كافي مروتك، انا فد واحد زبالة وما عندي شرف وما عندي بس كافي. انت تعترف انه مبتز بنات العالم على صورهن ومطالبه بفلوس، ها؟ اعترف. اي اعترف حتى على تاريخ بيبيتي، انا الحيوان مبتزهن. قول اسمك الثلاثي وقول اللي سويته، يلا بسرعة يلا بسرعة. جسومي دا تصور اعترافات هذا الزبالة، يلا صور. ايه عبودي والله دا صور، يلا كافي. يا كافي اليوم ما هدى الا شلع اظافيره بالبلايز وحواجبه احرقهن، والله الا عذب عذاب المغول. عبودي اعتراف وسجلناه، كافي بعد لا تطوخها بعد، امشي روح للشرطة ونسلم هذا الملف. اخ الله يخليك انا ما اعترفت بعد ليش تضرب؟ لا تضرب بعد الله عليك. اخ اخ لو بيدي والله احرقكم، انتم اللي تساومون البنات، تساومون البنات على شرفهن، يا عديمي الشرف، يا عديمي الاخلاق، زبايل. انتم تدرون اني هسه مفروض اعتقلكم لو ما تدرون؟ اللي سويتوه خلافا للقانون، اللي سويتوه مو صحيح ابدا. بس يا الضابط احنا ساعدناك، هذا مبتز يبتز البنات وجبنا لكم اياه بالدليل، متلبس بالدليل، غير احنا كانت نيتنا مساعدة. كلامكم صحيح، هو هذا فد انسان مبتز وهو مجرم، هذا شيء منتهين منه، لكن ما يصير كل واحد يجي يطبق القانون بكيفه، مو صحيح؟ هاي صارت غابه مو دولة. انت كان الاولى تجي تبلغنا واحنا نقوم بواجبنا. على العموم ابو الغيرة، هاي البنية شو تصير منك هالقد تخاف عليها، ها؟ سيادة الضابط هذه جيراننا، بنت جيراننا، بس أنا أحبها من زمان وبدا أجمع فلوس على مود أتقدم لها على سنة الله ورسوله، كل المنطقة يدرون. الله يتمم عليك بالخير وبالعافية، مو تنسى تعزمنا بعرسك، تمام؟ وهاي الخاطر هاي الشغلة هالمرة راح نعفي عنكم. سيادة الضابط بس سؤال بدون زحمة، هذا خو مو يومين ويطلع من السجن هذا، شنو فيلمه؟ لا. لا ابوي، هذا معترف على 12 عملية ابتزاز، وتتخيل على كل عملية ايش قد راح ينام بالسجن، ما عدا شغلة العشائر، هذا بعد يحلم يشوف الشمس. ابوي يستاهل بابو زايد ان شاء الله. اي والله يطب حريش. ها ولك بيبي، شو تعرج؟ خيرك يا ستار، شكو؟ والله بيبي، بالطوبة صار عندي تمزق بالأوتار الصليبية، ما أدري شو اسمها. رحت للمستشفى، سووا لي أشعة، ربطوا لي إياها وانطوني علاجات. اوتار الصليبية شنو؟ علاجات شنو؟ بيبي، كل شي ما بيك، هي رجلك ملتوية. شو تصبر لي، هسه راجعت لك. هاك بيبي، هاك هاك، هاي هسه سويت لك اياها. لا هاك، اربط لك، اربطها على رجلك. هسه نص ساعة وتكون تمشي مثل الحصان، هسه تقوم تكمز مثل الحصان. بيبي، هاي شنو؟ شو شكلها ما يساعد، والريحة قبت لابو موزة، شنو هاي؟ لك بيبي، هي ليا مال طلي وكركم وفلفل اسود، انت شو فهمك بهاي السوالف؟ بيبي، يا ليا مال طلي، الله يخليك، تمزق عندي بال شو اسمه يا ليا. ولك بيبي، ليش تعاند؟ لا تمزق ولا شيء، هاي كلها كذب مالت الاطباء. دشد هاي هسه ربع ساعة، اذا ما صرت غزال اني معتبه. يما، ليش ما تاكل لك لقمة قبل لا تطلع؟ والله بيبي ما اشتهي. اي اخ. ها بيبي، خيرك؟ شو تعصب؟ شبيك؟ ها، دقيقة جايت بيبي، دقيقة. مستبرد يما، ما بيك شيء. بيبي، بطني ما تجمد، ما ادري. جيت. تعال يا معبودي، تعال، هاك اخذ ذني 7 حرملات، هذني اخذهن هسه تطيب الاسهال مالتك ثواني، هسه ببطنك ترجع لي ولود. بيبي، رحمة والديك، ما تقولي لي منين تجيبين هالسوالف. لك بيبي، هاي اعشاب، اذا ما بيها فايده فما بيها مضره، احنا صار لنا من عمرنا ناخذ من عندها. تاخذها هسه بلحظه بطنك تصير زينه. يلا ما يخالف، جيبيهن، انت خو تحيرين شو تزقين بيها، يلا خل اخذهن. ها بشر يما، بلعتهن ال7 حرملات؟ اي والعباس بلعتهن ال7 حرملات، 7. ها يما، خيرك؟ روح روح للتواليت، روح. ماكو داعي اروح للتواليت بعد، سويتها على روحي من ورا ذني الحرملات مالاتج، ماكو داعي. هاي شلون طرقعة والله، شو مصيبة، شو وقت تخلص؟ ها بيبي، بشر، طلعت بعد هي؟ ماكو بيبي، قافلة ما تطلع، كلش قافلة. هاك يما، هاك، دخت هاي الصابون الرقي، هذا علاج للقبوضية، بس اغسل بيه المقعد مالتك وشوف شلون راح تطلع. ولو دا احس نفسي فار مال تجارب، بس يلا ما يخالف، اعطيني اياه. ها بيبي، بشر، طلعت؟ لا، ايش طلعت يا معودة؟ قام يحرق، متت متت، آخ. ها ولك خيرك بيبي، شو مجبر مشبس؟ والله بيبي، صار عندي حادث، ضربتني السيارة وصار عندي كسر ثنائي بالعظم هنا بإيدي. ولك كسر ثنائي شنو؟ شو بس اصبر لي. هاك بيبي، هذا هسه فيكس، هسه ادهن لك اياه تصير زين. بيبي باعي، كسر ثنائي هذا بالعظم، دباعي هاي الأشعة واضحة، فيكس شنو؟ بيبي، هاي كلها كذب على مود يقطوكم فلوسكم، هذا دهن فيكس يخبل، هسه ادهن لك اياه يروح الألم. بيبي، العظم مكسور، ما يصير نضغطه، ما يصير تدهني. بيبي، انت بس جيب ايدك وما عليك بيبي. شيله عبودي. لك بيبي، اوقف، وين تشيل؟ اوقف. وهاي احلى تحميله لاحلى عبودي، هسه يطيب عندك البواسير بلمح البصر. بيبي، انت متاكده هاي مال بشر؟ يعني هاي قياساته ترى مال فيل، مال غوريلا، هاي مو بقدي. بيبي، مو اني كثرت زيت الخروع وزيت الزيتون على مود بتاعك يطيب بسرعه. ايش بيك بيبي؟ احبس نفسك بيبي. اخ، بطني راح اموت. ها ولك يا مقموع، شكو بعد؟ البارحة اكلت يم مطعم وسخ وصار عندي جرثومة بالامعاء. ما بيك شي بيبي، هذا استبراد، معدتك مستبردة. بيبي، يا استبراد يا معودة، وسويت تحاليل جرثومة بالمعدة، تعي باعيها، جرثومة جرثومة. بيبي لا جرثومة ولا شيء، مستبرد شوية فلاونزا. اخ راسي، اخ راح اموت من الصداع، راسي موتني. بيبي ما بيك شي والله فلاونزا. بيبي افلاونزا انتي الثانية، رحت للدكتور سوالي اشعة، عندي ورم براسي، هذا بوعي ورم كبره قد السليمة. ورم خبيث. بيبي لا ورم ولا أصخام، انت مستبرد فلاونزا. بيبي عيني انضربت، صرت اعور، فقدت عيني للابد. بيبي ما بيك شي، مستبرد فلاونزا. بيبي ضربوني طلقة براسي، هاي وياها بقصتي، وطلعت من ورا راسي. بيبي ما بيك شي، مستبرد فلاونزا. بيبي عبودي قوم، كل علاج ما بيك، انت كلك مستبرد فلاونزا. قوم بطل هالعدايات، يلا قوم. انتهت رحلتنا في كوكب.